اليوم جبت لكم فد شي جديد من شركة BCI العراق، اللي هي طبعا ساعة R8 Pro من ماركة Blackview. هسه اول شيء احنا راح نفتحها، زين، نسوي لها فتح صندوق. تعالوا ويانا نشوف الصندوق وملحقاته. طبعا مثل ما تشوفون الساعة، دليل المستخدم اللي ما حد راح يقراه، ما حد راح يشوفه، اللي هي الساعة وال cable وال band الإضافي. طبعا أكثر شغلة لحد الآن عجبتني هو ال band الإضافي، اللي هو يكون لون أحمر أعتقد على أسود، يكون فد شي رياضي حلو مرتب. بالمناسبة احنا مجرد اليوم يعني فقط راح يكون unbox بسيط لها للساعة، يعني المراجعة الكاملة ان شاء الله راح تكون ورا ما احنا نستخدمها مدة اسبوع، حتى نعرف تجربة المستخدم بيها، نعرف عمر البطارية مالتها. المميزات هي معروفة، اللي هي ال speaker والسماعة والميزة الاتصال وفتح الاتصال والعمر البطارية اللي هو يطول من 5 إلى 7 أيام. بس احنا نتأكد من هذا الشيء بنفسنا، نريد نعطيها تجربة خاصة بنفسنا، فإن شاء الله تابعونا وشوفوا.